السلام عليكم البنات، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. كيف العادة ان شاء الله عروض جديدة، نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. عندكم ان شاء الله دوره في مرجان، نشوفوا اخر ما كاين بمناسبة ان شاء الله العيد الكبير. الله يدخلوني عليكم بالصحة والسلامة. جابوا عروض كثيرة متنوعة ورخيصه وداروا ال solde في بزاف الاشياء. نخليكم مع الفيديو وفرجه ممتعة. نجيب هذا ال plat هذا نبداو به ان شاء الله. هذا ديال الفران كله inox، la marque Tefal، الثمن ديالو 199 ديال الدرهم، كان داير 310 درهم، دارين فيه التخفيض. وجايبين هاد البرمة هادي اللي كانت دايرة ضجه في مرجان، فيها 5 لتر، حتى هي كلها inox وعندها الغلاقه ديال الزجاج. الثمن ديالها 160 درهم، الثمن قبل كان 220 درهم. كاينه هاد الكوكوط هادي، الثمن ديالها 800 درهم، 8 لتر، كلها inox كما تتشوفوا، كانت دايرة 1460 درهم، دايرة حتى هي فيها تخفيض. هذا هو الشكل ديالها، كلها inox، حتى هي Tefal. كاين عندنا هاد القطبان هادو 6، الثمن ديالو 22 درهم. عندنا حتى الشكل هذا، القبطه ديالو ديال الخشب 12، الثمن ديالو 44 درهم. هادو الثمن ديالهم 60 درهم وهادو 45 درهم، يعني كاين الاختلاف في الاثمنه، كل حاجة وثمنها. عندنا هاد الماس هادو فيهم 6، الثمن ديالهم 40 درهم. هاد الشكل هذا اللي في الابيض فيه هاد الزواقه تيبقى الثمن ديالو 55 درهم، فيه 6 ديال الماس. عندنا هاد الشكل هذا فيه 6 بالالوان، القبطه ديالهم ب35 درهم، وهاد الشكل هذا ب45 درهم، هادو اللي بالالوان 35. وعندنا المقدات هذه الكبيرة الثمن ديالها 94 درهم، القبطه ديالها ديال الخشب. فيهم الصغيرة المتوسطة هذه 79 درهم، حتى هي القبطه ديالها ديال الخشب. وكاينه الصغيرة هذه الثمن ديالها 60 درهم. وعندنا حتى هاد الماس هادو الثمن ديالهم 13 درهم الواحد، جيو على هاد الشكل هذا، حتى هما القبطه ديالهم ديال الخشب. هادو كبر منهم الثمن ديالهم 18 درهم، وهادو الصغار الثمن ديالهم 8 درهم. عندنا حتى هاد القطبان هادو بالموس ديالهم الثمن ديالهم 50 درهم. وحاطين حتى هاد المنشار هذا الثمن ديالو 30 درهم. وعندنا حتى هاد الحجرة هادي باش نمضيو الماس الثمن ديالها 10 دراهم. عندنا هنايا تركورده باش اللي بغى يعلق الحولي، جابوا فيها الالوان، الثمن ديالها 11 درهم. ب55 درهم جايبين هاد ثلاثة ديال الماس وباش نمضيو والكروشي ديالهم. عندنا هاد الشويه هادي الثمن ديالها 49.95، وهادي طويلة الثمن ديالها 54 درهم. وعندنا حتى هادي الثمن ديالها 39 درهم. عندنا هاد المجمر هذا الثمن ديالو 120 درهم، ما تيصديش كما تشوفوا، هذا هو الشكل ديالو. عندنا هاد الشكل هذا الثمن ديالو 199 درهم، هذا عالي شوية على الاخر. وعندنا هاد القطعة هذه ديال الخشب الثمن ديالها 100 درهم. وعندنا هاد الشباكي هادو الثمن ديالهم 25 درهم، كما تشوفوا تيجيو على هاد الشكل هذا، تيبان البلاستيك ديالهم زوين، فيهم ثلاثة ديال اللوينات، ال rose وال gris والبيض. وعندنا هاد البانيوات هادو فيهم جوج ب35 درهم، فيهم واحد كبير وواحد صغير. وكاين عندنا حتى هاد الشكل هذا فيه 4، الثمن ديالهم 17 درهم من الصغير للكبير. وهاد القراده هادي الثمن ديالها 60 درهم، دايرين فيها تخفيض. وهاد الكاسرونه حتى هي دايرين الثمن ديالها 130 درهم، دايرين فيها ال solde. وهاد المقالي هادو 130 درهم، 3 من الصغيرة للكبيره، فيهم جوج قبطات ديال اليدين ديالهم كما تتشوفوا. وهاد القرعة هادو ديال الزاج الثمن ديالهم 15 درهم، تيجيو على هاد الشكل هذا. وهاد الشكل هذا الثاني تيبقى ب16 درهم. عندنا هاد القرعة هادو الثمن ديالهم 23 درهم، راهم تيتسدوا مزيان، جايبينهم في هاد اللوين هذا. وعندنا هاد القرعة هادو اللي في الكحل الثمن ديالهم 32 درهم. وهاد القرعة هاد الشكل هذا 35 درهم، الزاج ديالهم رقيق ما غليتش بزاف. عندنا هاد les vases هادو ب50 درهم، تيجيو زوينين. عندنا حتى الطباسل هادو الثمن ديالو 70 درهم. هاد الكيسان هادو طوال، الثمن ديالهم 25 درهم، تيجيو في ال paquet 6. وهاد الشكل القصير الثمن ديالو 21 درهم. وعندنا حتى الطبيصلات الصغار هادو الثمن ديالهم 6 دراهم. كاين هاد الشكل هذا وهاد الشكل هذا بحال coquillage. هذا طبسيل مفرق على 4، الثمن ديالو 60 درهم. عندنا حتى هاد الكيسان هادو ب15 درهم ديال الاستعمالات اليومي، فيها 6 في الباكيه. عندنا هاد الشكل هذا ديال الكيسان، ال paquet تيكون فيها 12، الثمن ديالهم 50 درهم. تيجيو في هاد جوج الشكالات، في هاد جوج الزواقات هادو فيهم هاد اللون الذهبي. عندنا هاد الكاسرونه هادي بالغطا ديالها، عندها القبطه ديال الخشب 130 درهم. عندنا المقله هادي الثمن ديالها 129 درهم. هادي صغر منها الثمن ديالها 100 درهم، والصغيرة فيهم 80 درهم، وكلهم القطط ديالهم ديال الخشب. هذه هي الصغيرة فيهم. عندنا هاد القراعي هادو بثلاثة ديال الالوان، الثمن ديالهم 45 درهم. عندنا هاد الغلاي هذا كله inox كما تتشوفوا، الثمن ديالو 100 درهم، تيبان زوين الصراحة. وعندنا هاد الشكل هذا الثمن ديالو 259 درهم، تيكون فيها 4 dégradés جوج الالوان، تا هو صراحة زوين. وهاد الشكل هذا تيبقى الثمن ديالو 200 درهم، تيجي على هاد الشكل كما تتشوفوا. وهاد الشكل هذا كما تتشوفوا هذا الثمن ديالو 129 درهم، هذا هو الشكل ديالو. وهذا الصغير ديالو الثمن ديالو 100 درهم. وهذا دايرين فيه التخفيض، الثمن ديالو 119 درهم. عنده هاد القبطه في اليد ديالو الاحمر. عندنا هاد البراد هذا ب 259 درهم. عندنا حتى هاد البوطات هادو صراحة زويونين وعمليين، فيهم دير فيهم الدقيق، دير فيهم الاستعمالات كثيرة. الثمن ديالهم 90 درهم، تيجيو على هاد الشكل. عندنا حتى هاد الشبكات هادو الثمن ديالهم 60 درهم، ممكن تستعملوهم في الثلاجة، ممكن تستعملوهم في اي بلاصة بغيتو. عندنا هاد البانيو هذا على هاد الشكل هذا الثمن ديالو 22 درهم، جايبينه في الخضر. وهذا الصغير الثمن ديالو 20 درهم. عندنا هاد الشكل هذا بالثمن 22 درهم، البانيو تا هو في الزرق كبير. وهاد البانيو هذا الثمن ديالو 16 درهم، فيه هذيك العلاقة لداخل ممكن تخويه الا بغيت تخويه يعني بسهولة. عندنا حتى هاد الباله هادي الثمن ديالها 20 درهم. عندنا هادي ب27 درهم. دايرين تخفيض في هاد les chariots هادو ديال السوق، الثمن ديالهم 80 درهم، الشكل ديالهم زوين. هاد الشطابه هادي الثمن ديالها 13 درهم. وبالنسبة للكراطه الثمن ديالها 18 درهم. عندنا حتى هاد الشطابه هادي ب 13 درهم. هاد النشار هذا دايرين فيه التخفيض، الثمن ديالو 129 درهم، جايبين جوج الالوان الكري والابيض. عندنا الطباصل هادو صغار ب7 درهم. وهاد الصالاديه هادي الثمن ديالها 13 درهم، بنفس اللون ديال الطبسيل. وهاد الطبيصلات هادو 7 درهم، 8 درهم تقريبا. وهاد الشكل هذا ب16 درهم، نقول 17 درهم يعني. وهادو ب9 درهم. وهاد الشكل هذا الثمن ديالو 8 درهم. كاين عندنا حتى هاد الشكل هذا كبير شوية، الثمن ديالو 16 درهم. عندنا هاد الشكل هذا مربع في الغوز، الثمن ديالهم 10 درهم. عندنا هاد الشكل هذا الثمن ديالو 22 درهم. عندنا هاد القراعي هادو الثمن ديالهم 45 درهم، دايرين فيهم تخفيض حتى هما، كانوا 60 درهم. عندنا حتى هاد القطعة هادي الثمن ديالها 35 درهم، هي من البلاستيك. عندنا حتى هاد القطعة هادي ديال الخشب دائريه، الثمن ديالها 60 درهم. عندنا حتى الطبالي هادو ديال الخرجات، جايبين في جوج د الالوان، بيض مرخم والخضر، الثمن ديالهم 200 درهم. عندنا حتى الطبلة هادي تتجمع حتى هي عملية، الثمن ديالها 200 درهم، تتحل على هاد الشكل هكا، تجي بحال شكل فاليز، يعني عملية للخرجات. عندنا حتى هاد les packs هادو ديال الحمام، تيجيو بالكرسي والسطل وال panier وجوج طويسات، وحده ديال الماء وحده ديال الصابون البلدي، على هاد الشكل هادو. كاين حتى هاد الشكل الاخر، الثمن ديالهم 70 درهم، دايرين فيهم تخفيض. عندنا حتى هاد ال panier هادي الثمن ديالها 120 درهم، تتجي على هاد الشكل هكا، فيها جوج يديات، فيها سلسلة. كاين حتى هاد ال sac هذا بقى الثمن ديالو ب139، حتى هو عملي، الشكل ديالو جاي زوين. وإلا وصلتوا لهنايا ان شاء الله، نتمنى انكم يعجبكم الفيديو، وما تنساوناش بال j'aime و les commentaires باش نستافدوا كاملين. وشكرا لكم وفرجه ممتعة، والسلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.